السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة المباركة إذا كما شفنا في المقدمة ما ننسوش الجيم والاشتراك بالقناة، وما تنسوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع أصدقائكم من أجل الإفادة. إذا ما نطيلش في المقدمة، نبدأ على بركة الله. إذا اليوم جبت لكم درس اللي هو دور الإنسان في استقرار النظام البيئي الخاص بتلاميذ السنة الثانية متوسط. إذا نبدأ على بركة الله. إذا في هذا الدرس نستعمل التعريف المهم جدا الذي هو النظام البيئي. إذا هذه معلومة هامة في الدرس. إذا النظام البيئي راح نعرفوه لأن عرفنا في الدرس مع الأستاذة قمنا بتعريفه وتحليله جيدا. إذا نقوم بالتعريف تاعو خطراكش لأننا سوف نعمل به، عندنا خدمة به نستعمله في حل وفهم هذا الدرس. إذا قلنا معلومة هامة اللي هو مفهوم النظام البيئي، وهو مجموعة العناصر التي تكون حية ولا حية. إذا النظام البيئي وهو مجموعة العناصر التي تكون حية ولا حية، ويتمثل العوامل الفيزيوكيميائية للوسط والعلاقات القائمة بها. إذا يتمثل أيضا في العوامل الفيزيوكيميائية للوسط الذي نعيش فيه، سواء كان حي أو لا حي، وسط حي أو لا حي، والعلاقات القائمة بها الذي نقصد بها السلاسل الغذائية والشبكات الغذائية إلى آخره. إذا هذا هو المفهوم الخاص بالنظام البيئي، فهمنا منه وهو مجموعة العناصر التي تكون حية ولا حية. إذا فيه وسطين لا ثالث لهما، الذي هما الوسط الحي والوسط اللا حي. وتتمثل أيضا في العوامل الفيزيوكيميائية للوسط والعلاقات القائمة بينها، كما قلنا السلاسل الغذائية والشبكات الغذائية إلى آخره. إذا نبدأ بالمشكل الخاص بهذا الدرس، الأسئلة الخاصة لدرس دور الإنسان في استقرار النظام البيئي. إذا المشكل ماذا يقول؟ بين كيف يتم توازن النظام البيئي. إذا كيف يتم توازن النظام البيئي؟ كيفاش تتم عملية التوازن؟ نمد السبب والتبيين، التحليل، المبين والمبرهن لنا كيف يتم توازن النظام البيئي. نبين أيضا دور الإنسان في تحقيق التوازن البيئي. إذا أهمية الإنسان الخاصة في النظام البيئي أو التوازن البيئي. إذا كيفاش يدير الإنسان باش يحقق التوازن البيئي، واش لازم يدير؟ واضح. إذا احنا باش يتم توازن النظام البيئي ماذا قلنا في التعريف؟ إذا يتمثل في العوامل الفيزيوكيميائية للوسط والعلاقات القائمة بينها. إذا تمثل أيضا في العلاقات القائمة بينها، نسطر تحتها لأننا نحتاجها. إذا العلاقات القائمة بينها. إذا العلاقات القائمة هذه كما قلنا السلاسل الغذائية، الشبكات الغذائية هي التي تقوم بتوازن النظام البيئي. تكاثر الحيوانات أليس يقوم بالتوازن البيئي؟ إذا لتوازن النظام البيئي نحتاج إلى العلاقات القائمة بينها، كما التكاثر بين الحيوانات في المواسم الخاصة بها، صح أو لا؟ والعلاقات القائمة بينها قلنا التكاثر، السلاسل الغذائية كما درسناها القائمة بينها، الشبكات الغذائية، الفريسة والخاصة بهذه الأمور التي تتم توازن النظام البيئي. إذا نذهب يتم تحقيق توازن النظام البيئي. نبدأ بالإجابة النموذجية. يكون النظام البيئي في حالة توازن عندما تعيش الكائنات الحية مع بعضها البعض. نقصد بها هنا عملية تكاثر، تعيش الحيوانات أو الكائنات الحية مع بعضها البعض، صح أو لا؟ دون أن يتعرض منها للزيادة المفرطة أو النقصان. ما تكونش فيها تكاثر كبير وما تكونش فيها نقصان، ما تكونش فيها زيادة مفرطة كبيرة وما تكونش فيها نقصان كبير. يكون استمرار في السلاسل الغذائية. إذا تكون عندنا في استمرار في السلاسل الغذائية ولا نهاية لها، كما ذكرناها لنا العلاقات القائمة بينها، صح أو لا؟
إذا للزيادة المفرطة أو النقصان أن يكون استقرار في السلاسل الغذائية. إذا نعاود، يكون النظام البيئي في حالة التوازن عندما تعيش الكائنات الحية مع بعضها البعض. نقصد بها هنا عملية تكاثر دون أن يتعرض منها للزيادة المفرطة. ما تكونش عندي زيادة مفرطة كبيرة وما يكونش عندي نقصان، يعني في عملية تساوي، أي استقرار في السلاسل الغذائية. إذا استقر السلاسل الغذائية. إذا هذا فيما يخص كيف يتم توازن النظام البيئي. إذا يتم توازن النظام البيئي بتحقيق السلاسل الغذائية وعيش الحيوانات مع بعضها، عملية التكاثر وعدم الزيادة المفرطة أو النقصان في استقرار الحيوانات أو عفوا الكائنات الحية باختصار. إذا بهذه الطريقة يكون لدينا نظام بيئي محقق. إذا نذهب إلى الأسباب. إذا هنا قال لنا دور الإنسان في تحقيق التوازن البيئي. إذا دور الإنسان في تحقيق التوازن البيئي. إذا يستطيع الإنسان أن يحقق التوازن البيئي، ويستطيع أيضا الإنسان أن لا يحقق التوازن البيئي. هنا الإنسان يستطيع أن يحقق التوازن البيئي ولا يستطيع التحقق. إذا نستطيع القول أسباب عدم توازن النظام البيئي. إذن أسباب عدم توازن النظام البيئي، صح أو لا؟ إذن الإنسان عنده دور في تحقيق التوازن البيئي، وعنده أسباب التي تسمح له بعدم توازن النظام البيئي. نذكر هذه الأسباب. إذن لدينا أسباب اختلال التوازن البيئي. أسباب اختلال التوازن البيئي هي العوامل الطبيعية. عندي العوامل الطبيعية الخاصة بالطبيعة ومع جوارها، وعندي العوامل البشرية التي تكون تحت يد الإنسان كما ذكرنا هنا بسبب تدخل الإنسان. إذن أسباب اختلال التوازن البيئي باش ما يكونش أسباب التوازن البيئي مختل هنا وما يكونش متوازن، قلنا لديه سببين: عوامل طبيعية وعوامل بشرية. إذن في العوامل الطبيعية نذكر القليل منها مع أنها كثيرة. نذكر القليل منها الرياح، الأمطار أو الأمطار الغزيرة، انجراف التربة، الجفاف، وانقراض بعض الكائنات الحية. إذن هذه تسبب لنا باختلال التوازن البيئي والعيش في نظام بيئي مختل غير متوازن. هذا يؤثر على الحيوانات والكائنات الحية مما يؤثر على الإنسان سلبيا. واضح؟ إذن أسباب اختلال التوازن البيئي في العوامل الطبيعية قلنا الرياح، الأمطار، انجراف التربة، الجفاف، وانقراض بعض الكائنات الحية. نستطيع أيضا أن نقول العوامل البشرية هي بسبب تدخل الإنسان. إذن الإنسان هنا يتدخل في النظام البيئي مما يسبب له اختلال. إذن وهذا ما يرجع بالسلب على الإنسان، مثل النباتات لا تعطيه الثمار في فصل الثمار، تعطيه نسبة قليلة للإنسان للعالم، تعطيه نسبة قليلة. حرق الغابات التي تؤثر على الأكسجين ونقص، يعني هي الأشجار والغابات تكون خاصة بالأكسجين. الرعي الجائر هي يعني لما نقصد بالرعي الجائر هي مثل الأغنام، أنها ترعى في أماكن كثيرة وتأكل أعشاب كثيرة. الصيد الغير المنتظم، أني نصيد الحيوانات هذيك اللي راح تتأثر لي، لأنه تلك الحيوانات، لاحظ معي جيدا هذه المعلومة، تلك الحيوانات التي نصيدها بشكل غير منتظم راح تؤثر لي على حيوانات أخرى، مثل صيد الفروخ، مثل الطائر، مثل صيد الغزلان. هذه تؤثر لي على كما نقولوا احنا حيوانات أخرى، كائنات حية أخرى، مثل الأسود، مثل النمور، مثل الحيوانات المفترسة الأخرى، صح أو لا؟ إذن قلنا قطع الأشجار هذا أمر لا ينصح به. حرق الغابات
نقص، يسبب لنا نقص في الأكسجين. الرعي الجائر وهو أمر ممنوع، إنك تجيب راعي يرعى الأغنام تاعو في أماكن غير مخصوصة للزراعة، يرعى وياكل مع أنه يفسد داك المحصول. عندي الصيد الغير المنتظم كما قلنا حنا يصيد الحوايج التي تؤثر لي وتختلل لي في استقرار السلاسل الغذائية. الصيد الغير المنتظم راح يأثر لي على استقرار السلاسل الغذائية، وكي تروح للسلاسل الغذائية لا يتم تحقيق توازن بيئي. تلويث المياه والجو بالنفايات. كي نلوث المياه راح يسبب لي مشكل كبير مع الحيتان، خاصة المياه الصالحة للشرب، المحيطات. هذا تؤثر لي كامل، ترجع لي بتدخل سلبي على الإنسان. والجو بالنفايات. الجو هنا راح يأثر لي بأمراض ترجع بالسلبي على الإنسان. بالنفايات الصناعية مثل دخان المصانع، نستطيع قول هنا دخان المصانع، دخان السيارات إلى آخره. إذن يختل التوازن البيئي بعاملين. كنجيب لك أنا السؤال، ما هي أسباب اختلال التوازن البيئي؟ تذكر لي عوامل طبيعية وعوامل بشرية، منها الرياح والأمطار، انجراف التربة، الجفاف، انقراض بعض الكائنات الحية التي تكون في عوامل طبيعية، وقطع الأشجار، حرق الغابات، الرعي الجائر، والصيد الغير المنتظم، وتلويث المياه والجو بالنفايات الصناعية التي تكون في عوامل بشرية. وهذا ما يسبب لنا اختلال التوازن البيئي. من كان التوازن البيئي تاعنا لهنا محقق يصبح غير محقق، كان متوازن يصبح غير متوازن، مختل. وهذا ما يسبب لنا مشاكل كبيرة في هذا العالم. إذن نذهب إلى دور الإنسان في تحقيق التوازن البيئي. إذن الإنسان يستطيع أن يتدخل بالسلب في اختلال التوازن، ويستطيع أيضا أن يتدخل بالإيجاب في حماية وتحقيق النظام البيئي. إذن كيفية إعادة التوازن البيئي منظم، تدخل إيجابي للإنسان. إذن هنا من كان النظام البيئي أو التوازن البيئي تاعنا غير متوازن، يستطيع الإنسان أن يعيده منظم متوازن. إذن هنا الإنسان يتدخل بتدخل إيجابي. إذن الإنسان يتدخل تدخل إيجابي. نذكر بعض الأمثلة مثل تهيئة الحدائق والمحافظة عليها، هذا شيء في غاية الوضوح والبيان. تنظيم الصيد ومنعه في موسم التكاثر، ننظم موعد الصيد، أوقات الصيد ومنعها في موسم التكاثر. تكاثر الحيوانات يمنع منعا باتا الصيد في موسم تكاثر الحيوانات. التشجير لحماية التربة من الانجراف، صح أو لا؟ تنظيم الرعي، ما نجيبش أنا لا أحضر حيواناتي أو أبقاري أو معيزي للرعي في أماكن غير مخصوصة لها. حماية الغابات من الحرائق، نيفيتي والحرائق في الغابات، لأن هذا يعود بالسلب على الإنسان كما ذكرنا سابقا. إذن هنا ماذا نستنتج أن النظام البيئي يكون محقق، ويستطيع أيضا أن يصبح غير محقق بعاملين، الذي هي العوامل الطبيعية التي من فعل الطبيعة، وعوامل بشرية التي من فعل الإنسان. ويستطيع أيضا الإنسان إعادة نظام بيئي محقق ومتوازن بتدخل إيجابي له. إذن الإنسان يتدخل بتدخل إيجابي، وهي كما ذكرناها هنا. إذن بهذه الطريقة يتم تحقيق نظام بيئي محقق. إذن بعد ما عرفنا كيفاش الإنسان يستطيع أن يتدخل بتدخل إيجابي في حماية النظام البيئي وتوازنه، يكون هنا انتهى صلب الدرس أو النشاط. ما زال الدرس فيه أشياء كثيرة، لكن هنا يكون قد انتهى النشاط. إذن دائما نختم النشاط بالاستنتاج الذي يكون حوصلة حول الدرس. إذن هذا الدرس في غاية السهولة، فيه تركيز فقط. إذن نذهب إلى الاستنتاج. يكون النظام البيئي في توازن عندما تكون السلاسل الغذائية في حالة استقرار، هذه ذكرناها قبل قليل. إذن النظام البيئي يكون في حالة التوازن عندما تكون الكائنات تعيش
بعدم الزيادة المفرطة لها والنقصان أيضا. وهذا ما يمثل لنا أيضا أن تكون السلاسل الغذائية في حالة استقرار. إذا كما تكون السلاسل الغذائية في حالة استقرار، هنا يختل النظام البيئي ويصبح غير متوازن. إذا يمكن أن يختل توازن النظام البيئي بالتدخل السلبي للإنسان أو العوامل الطبيعية. إذا كما ذكرناها قبل قليل، يختل النظام البيئي بالتدخل السلبي للإنسان التي هي عوامل بشرية، ويتدخل أيضا بعوامل طبيعية، صح أو لا؟ إذا كما ذكرناها قبل قليل هنا تقدر ديروا كابتور، اللي حاب يدير كابتور ديكرون هنا على هذه تما يقدر يحفظها، يقدر يدخلها في مخه، يقدر يفهمها. إذا هذا ملخص، نقدر نقول له ملخص شامل للدرس. إذا كما قلنا احنا يمكن أن يختل التوازن البيئي بالتدخل السلبي للإنسان أو العوامل الطبيعية. نقطة أخرى، يمكن إعادة التوازن النظام البيئي بالتدخل الإيجابي للإنسان. إذا النظام البيئي كي يفسد أو يتدخل الإنسان فيه سلبا، يستطيع أن يتدخل فيه إيجابيا أيضا، صح أو لا؟ كما ذكرناها هنا، تهيئة الحدائق، تنظيم الصيد ومنعه في مواسم التكاثر، التشجير، تنظيم الرعي وحماية الغابات. هنا أن نقوم ب فون ديكرون، لقطة الشاشة، من أجل أن يحفظ التلميذ هذا الدرس أو هذه المعلومات المهمة، لأن أسئلة الفروض والاختبارات تكون على هذا النحو. إذن نختم هنا الدرس. إذن هذا الدرس ليس كامل، مازال الدرس يحتوي على نشاطات أخرى. أنا كنشوف الفيديو طلع لي وكنشوف فيه نسبة مشاهدات كبيرة، هكا نعرف بلي التلميذ إنه حاب يقرأ، ونهبط له وندعمه. يدعمني برك، أنا أحتاج الدعم، ادعموني باش نهبط لكم فيديوهات ياسر كما نقولوا حنا. نزيد نكمل لكم الدرس في الحصة المقبلة، نديروا تمارين حول هذا النشاط. إذا باش الفيديو ما يجيش طويل عليكم، في الحصة القادمة نديروا تمارين حول هذا النشاط. إذا أستطيع أن أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.